السلام عليكم متتابعي قناة ام صالح للطبخ ومشاهدي هذا الفيديو. Donc نتمنى يكون هذا الفيديو يلقاكم بالصحة ولهنا. اليوم واش حبيت ندير معكم؟ حبيت ندير معكم هاد ال mini biscuits roulés ولا mini suisses rolls بذوق الليمون او بذوق الحامض ولا بذوق القارص ال citron. Donc الكيفية سهلة بزاف والمكونات بسيطة. Donc هاد الكمية تخرج لنا 12 حبه. شوفوا، بصح قبل ما نبداو هاد la vidéo وطريقه التحضير والمقادير اللازمة، ما تنساونيش في اللايكات والتعليقات، والجدد ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الانتباه باش يوصلكم الجديد تاعي. والى عجبكم الفيديو شاركوه مع اصحابكم والعائلة تاعكم. باذن الله نبداو على بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله. على بركة الله الوصفة تاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. Donc هنا عندي 4 حبات بيض parce que حبيت ندير كمية كبيرة، تقدروا ديروا 3. عندي كاس ناقص الصبع هكذا كبير تاع السكر. حبيت نقص السكر، علاه؟ Parce que ندير لها بزاف كريمات وندير نشربها et cetera. وعندي كاس تاع فرينه ولا دقيق اللين، الدقيق الابيض. هنا في هذه الوصفة اليوم ما ندير لهاش الخميره. Donc علاه ما نديرلهاش خميره الحلويات؟ Parce que الخميره تمد لها هشاشة كبيرة بزاف. Donc وانا هاد la recette حبيت تجيني une génoise normale، la génoise اللي تجي شوية compacte. واش ندير هنا؟ نفصل البياض عن الصفار. بسم الله الرحمن الرحيم. البياض تاعي ندير له قرصة تاع الملح ونديرو بال batteur électrique ونضيف عليه السكر على 3 دفعات. عليه؟ باش تجيني هذاك ال blanc d'œuf donc ولا ال blanc d'œuf يجيني عنده قوام تاع la meringue ولا un blanc d'œuf meringué، يجي شاد روحو ويجي مليح la génoise. Donc انا donc ندير هذا en dehors، خارج الفيديو، خارج التصوير. علاه؟ باش ما نزعجكم بهذاك الصوت تاع ال batteur. Mais كي ندير السكر ندير على 3 دفعات. ما كملت طلعت كامل ال blanc d'œuf تاعي، شوفوا القوام تاعو حتى يكون عنده هكذا un bec d'oiseau ولا واسمو منقار تاع العصفور. شوفوا ما تهبطش من القالب تاعنا. Donc نديرو الصفر واحد بواحد مع تكميل donc الضرب ولا تحريك هاد ال blanc d'œuf واسمو بال batteur électrique. ما كملت كامل خلط هذاك الصفر مع البياض. Donc نقدر نقول لكم بلي هذه الطريقة هي اسهل طريقه وانجح طريقه لتحضير كيكة الجينواز، الكيكه تاعكم ولا الحلويات تاعكم. هنا donc انا la vidéo راحت لي donc منذ قليل. Donc انا كنت زدت لها مغرفه ولا une cuillère، نزيد شوية قدامكم، مغرفه تاع الحامض ولا القارص ولا الليمون، عصير ليمون. كنت عصرت plutôt حبه تاع الحامض باش تجيني ذوق تاع الحامض. هنا واش ندير؟ نجبد هذوك la farine تاعي ولا الفارينه ولا الدقيق الابيض، ندير نغربلو هكذا نسيرو. قد ما تسيري الفارينه، de préférence تسيريها ولا تغربلوها زوج خطرات، مرتين ولا 3 مرات قبل ما ديروها باش تجيكم la génoise تاعكم هشيشه. ومن بعد خلطوا من تحت للفوق بلا عقل باش ما يهبطلكمش هاد الخليط وهاد l'appareil يجي متماسك ويجي نفس القوام. هاوليك القوام تاعو ديما واقف بعد التخليط. Donc حبيت ننبهكم برك قبل ما نبدا في تحضير هاد العجينة ولا هاد la pâte ولا هاد l'appareil. انا كنت شعلت ال four باش donc يسخن، parce que les génoises en général ينداروا ولا نطيبوهم على four ولا على فرن مشعل مسبقا ولا ساخن مسبقا، donc un four préchauffé هكذا. ونجيبو الصينية تاعنا نديرها داخل. جبت السنيوه تاعي ولا الصينية تاعي، درت لها ورق الطهي ونبدا ندير في العجينة تاعي بالعقل، نمشيها كامل على هاد السنيوه. نسوي فيها باش تجيني على نفس السمك ولا la même épaisseur، باش ما تجينيش جهة طالعه وجهه هابطه. Donc on va essayer au maximum نسويوها وتجي على نفس السمك. ما سويتها نخبطها هكذا شوية، نديرها في ال four. Donc هنا ال four نخليها على درجه حرارة 160 ولا 170 درجه على حسب ال four تاعكم. كاين four par exemple 160 درجه يكون قوي بزاف، donc والعكس صحيح. Donc نتوما تشوفوا ال four تاعكم. هي four normal لازم يكون 160 170. تخلوها 10 حتى 12 دقيقه. ترفدوا من بعد un cure-dent ولا عود الاسنان وتبيكيوها بهذاك العود. الى خرج ناشف، الى خرج لكم العود ناشف، ça veut dire que الكيكه تاعكم اي طابت ولا la génoise تاعكم طابت. ندخلها الفرن، نرجع après. Donc هذيك الكيكه يطيب. Donc حبيت ندير هنا une crème pâtissière ولا بالاحر ندير une crème diplomate، بصح نبدا d'abord ب la pâtissière ومن بعد باش نجوز la chantilly. Donc انا واش عندي زوج كيسان من هذا النوع toujours من الحليب هكذا، نزيد 3 مغارف تاع السكر. ما حبيتهاش تجيني بزاف حلوة parce que هاد الايامات رانا مع les gâteaux الحلاوة بزاف، donc ما حبيتش نطلع السكر لافراد العائله. En même temps راني رايحة ندير معاها la chantilly، وراني رايحة ندير un sirop لهداك هذيك la génoise، donc يجي الذوق بزاف sucré. Donc ندير زوج مغارف كبار هكذا تاع مايزينا ولا النشاء ولا دقيق الذره، la fécule de maïs هكذا. نخلط كامل بارد في بارد. نزيد لها شوية تاع le citron باش تجيني un goût citronné هكذا. نخلط خارج واسمو النار. كي تخلط كامل هذوك المواد باش ما يديروليش des grumeaux، نديها على النار تكون قليله. خليتها على النار، نحرك حتى تطيب هذيك la crème وتبدا دير في الفقاعات. La crème pâtissière تاعي ما حبيتهاش تجيني بيضاء، en même temps ما حبيتش نديرها بصفار البيض. Donc واش ندير لها؟ ندير لها ملون غذائي اصفر باش تمد هذاك اللون الاصفر كي لي درنا لها صفار البيض هكذا. نزيد لها شوية. Donc هذه c'est une astuce باش تعوضوا هذاك الصفار بال colorant. Donc البيض هنا هذه باش تجي لنا اقتصاديه، نحو البيض من la crème pâtissière. En même temps اللي عندهم الحساسية للبيض، donc ماشي على هاد la recette parce que عاد la recette déjà la génoise فيها البيض، mais على la crème pâtissière الا حبيتو ديروها مع des recettes واحد اخرين واصحاب الحساسية، donc ما عليكم غير ديروها بدون بيض. التحريك المستمر، شوفوا كيفاش بدات تعقد. بعد ما كملت ذقتها شوية، donc جاتني مخصوصة الذوق تاع القارص ولا الليمون، donc نضيف لها شوية تاع القارص، donc ما يعادل زوج مغارف، ونخلط. هكذا الحموضة تاعها جات لي très bien. Donc واش ندير؟ نديرها داخل الصحن يكون هكذا plat، علاه باش تبرد لي بالخف، ونغلفها بغطاء بلاستيكي ولا film alimentaire، فيلم غذائي au contact تبدا للملمس باش ما ديرليش هذيك الطبقة من الفوق ولا la croûte هذيك اللي من الفوق. نغطيها هكذا au contact، ça veut dire حتى الملمس ولا تلامس هذيك la pâte باش ما ديرناش la croûte، ونخليوها. الا راكم زربانين ديروها في فريجيدير، الا راكم عندكم الوقت خليوها هنا برك. انا نديرها في فريجيدير باش نكمل la vidéo. الكيكه تاعنا بعد ما نحيناها شوفوا كيفاش جات l'épaisseur تاعها. اصبع هذا الكبير، وهاد الحواف جاو الله يبارك، ما جاوش مقرمشين ولا croustillants، جاو رطبين بزاف بزاف. شوفوا الجهة الواحدة اخرى نفس الشيء. donc نخليوها حتى تبرد مليح باش ما تنحلش هذاك الشيء من فوق، ونكملوا la crème تاعنا. بعد ما بردت لي هذاك البسكوي، نجيب هكذا ورق الطهي، نقلب هذيك la tarte ولا هذاك البسكوي، نحيوه هكذا. شوفوا كيفاش خرج، جا هايل. donc واش ندير دوك، نروليه هكذا. من بعد نخليه على جهة. هاي ليك. donc هنا حضرت la crème chantilly، درت نص كاس حليب بارد مليح مع plutôt كاس حليب بارد مع كاس بودرة شانتيي. طلعتها كيما العادة. هاي ليك. donc انا la chantilly تاعي واش ندير لها، نديرها toujours في الثلاجة في فريجيدير هكذاك بودره، تخليها toujours في فريجيدير. كي نجي نحضرها نبرد soit ماء soit حليب ونديرها. donc الماء ولا الحليب نديرو في congélateur كي يبدا يبرد مليح باش يوصل لدرجة وين يبدا يجيفرا، وين يبدا يولي ثلج، نحيه وندير به crème chantilly تاعي. هنا نجيب هذيك كريمة الحلواني la crème pâtissière، هاي ليك بعد ما جمدت. شوفوا دوكا نجيبوها ونديروها بال batteur électrique. ضربتها مليح. واش ندير، نرفد هذيك la chantilly نخلطها كامل مع بعض. ما كملنا هذيك la crème، نجيبو ال biscuit roulé تاعنا نحيوه هكذا. donc انا كنت عاودت لو كنت درتو هكذا روليتو هكذا ولا لويتو بال طوليا، donc عاودت بدلت له donc وخليته عرضيا باش يجيو لي بزاف من حبه. واش ندير، نبدا ندير في la crème تاعي ونمشي فيها. هكذا نبدا نمشي. بعد ما درت لها كامل هذيك la crème، شوفوا نبدا نلوي فيها، ندير دوره هكذا ونحبس. واش ندير، نقطع هذيك la partie هكذا ونخليها بجهة هكذا، نرفدها نخليها بجهة. هي تجي elle est un peu délicate بصح غير بشوية برك سعفوها. نزيد نلوي خطره واحدة اخرى هكذا الثالثة، ونخليوها شوية حتى تشد هذيك la crème فيها. نقطع لهم هاد الحوافي هذا ولا هاد الحواشي هكذا برك باش يجيو كان متساويين، sinon الحواشي تاعنا راهم رطبين بزاف. شوفوا ما راهمش ماشي مقرمشين، هم رطبين، بصح باش تجي الحبة تاعنا شابه de préférence نكوبيوها هكذا، نمسحو toujours هكذا، نديروهم هكذا صغار هكذا. عينك ميزانك، اللي حابة تقيس تقيس. نديروهم في الثلاجة شوية يبردوا يشدوا روحهم، نولوا نديكوريوهم. هاي ليك. donc la recette تاعنا ولا الكاطو تاعنا بعد ما كملناه واش درت له انا. donc هاد la décoration ولا هاد التزيين يبقى اختياري. انا زينته بطريقة بزاف بزاف سهلة وبزاف بسيطة. donc ما كانش كيما البساطة. واش درت donc شوية هنا كنت خليت mousse la crème chantilly ولا crème chantilly، خليتها de côté، خليت شوية de côté ودرت لها هكذا des rosaces بهم، درت عليها شوية donc un petit morceau تاع ال citron ولا تاع الليمون، ورشيت منها هذه vermicelle chocolat، شوفوا باش تمد لي شوية اللون هكذا. وزدت رشيت d'abord عليها bien sûr هنا سكر ناعم ولا sucre glacé. شوفوا كيفاش خرجت لي هذه. نقطع قدامكم شوية باش تشوفوا. شوفوا كيفاش خرجت la crème pâtissière هذيك داخل، وهذاك ال roulé ولا ال biscuit roulé من الفوق جات. donc شوفوا سميكة شوية، الهشاشه جات هشيشه. donc باش هنا انا هاد الوصفة ما شربتهاش. علاش ما شربتهاش؟ باش parce que جاتني بزاف بزاف رطبه، ما حبيتش نزيد نشربها وتولي ما عندهاش كامل القوام، تجي comment dirais-je تجيني بزاف رطبه رطبه au point وين تطلق روحها ولا تطلق روحها. donc حبيتها تجيني شوية واقفة هايليك، على هذيك ما شربتهاش. donc الا تبعتوا الخطوات كاملة ما تسحقوش تشربوها. donc اترككم في رعاية الله، نتمنى تكون هذه الوصفة عجبتكم، نتمنى تجربوها. اترككم في رعاية الله، والصلاة والسلام على رسول الله.